النهارده هعمل معاكم الفراخ البانيه بطريقه سهله جدا. بس لو اول مره تشوفوا معايا الفيديو انزلي تحت اشتركي في القناه وفعلي زر الجرس. النهارده زي ما قلت لكم هعمل معاكم الفراخ البانيه بطريقه حلوه جدا. بعد ما وصلت الفيدباك من KFC ان هي طلعت حلوه جدا والناس عملتها والفراخ ما فكتش منه في الزيت، وكمان التتبيله طلعت حلوه جدا. هعمل معاكم الفراخ البانيه ويا رب تطلع حلوه جدا زي KFC. يلا بينا نشوف مكوناتنا ايه. مكونات الفراخ البانيه: عندي صدور فراخ اهيت مقطعاها بانيه، تقولي الراجل عايزاها بانيه. عندي بيضتين، الكميه دي هتاخد معايا بيضتين، دي حوالي 2 كيلو فراخ بانيه. بيضتين، كوبايه لبن، ممكن احتاج زياده، 3 4 معالق صلصه، 3 4 معالق دقيق على حسب الكميه. بهارات: عندي فلفل ابيض او فلفل اسود، رشه روزماري، كزبره ناشفه، بقدونس ناشف، ده اختياري مش اجباري. انا بحب اللون الاخضر بيطلع حلو مع البقسماط، بيطلع شكله حلو جدا. عندي توم باودر، عندي بصل باودر، عندي بابريكا، عندي ملح، عندي بهارات فراخ. دي حاجه اسمها فيجيتا، مش فيجيتا، زي خلطه للتشيكن سنيزل اللي هي فراخ البانيه. مش عندك اغني عنها براحتك، دي حاجه مش اساسيه برضه. خلاص، هعمل ايه دلوقتي؟ هجيب البوله، هجيب بوله زي ما احنا شايفين كده، هنزل عليها باللبن. احنا بنعمل زي العجينه باللبن اهو. خلاص، هحط عليهم الدقيق وهشوف معايا لو احتجت دقيق تاني هحط دقيق تاني على حسب سمك العجينه اللي انت حباها. هضرب الاول كده، الاول اشوف سمكها عامل ازاي. للقوام اللي انا حباه، ده قوام عامل زي عجينه القطايف ممكن، او البانكيك، ولا هو تخين ولا هو خفيف. انا زودت كوبايه تانية زي دي. تمام، هنزل دلوقتي بالصلصه، ده اللي بيديها لون احمر شويه. تمام، احط عليهم البيض. انا فتحت البيضتين بره علشان لو فيهم اي حاجه اقدر الحق نفسي قبل ما احط فيهم في العجينه. شايفين القوام بيبقى عامل ازاي؟ بيتقل كل مره عشان يمسك على الفراخ وما يقعش منها. طبعا انا بفضل ان الفراخ تبات ليله في التتبيله دي، وتاني يوم تبداي تحطي لها في البقسماط وتقليها. تمام، هنزل دلوقتي بالبهارات. كل بهارات موجوده هنا بتدي طعم مختلف، بتدي قيمه، بتدي تبقى الحاجه غنيه. فاهميني؟ بهارات الفراخ، بهارات التوم باودر، بصل باودر، كزبره ناشفه، ملح وفلفل. انا دلوقتي ده القوام اللي انا هحصل عليه. شايفين القوام؟ يقدر يمسك في الفرخه وعشان ما ينزلش مني والبهارات تضيع ويبقى بس بقسماط. هحط قطع الفراخ وانا غسلاها وسايباها تتصفى. دلوقتي انا خلطت كل الفراخ بالخلطه بتاعتي في الكيس بتاعي. هحطها كده اهو، تبات ليله في التلاجة عشان تمسك البقسماط، يمسك على الخلطه ما يقعش منها. كده انا حطيت الفراخ بتاعتي في الكيسه، بتاكد ان انا قفلتها، اتاكد ان كل حاجه، كل التتبيله دخلت في كل الفراخ بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي. هسيبها في التلاجة لمده ليله وهبدا اقليها تاني يوم. دلوقتي انا عندي ست الفراخ يوم في التلاجة. انا عندي هنا البيض كرامبل بتاعي او البقسماط، ممكن لو ما عندكيش ممكن تتعملي توست. انا عندي البقسماط اللي اسمه بيض كرامبل عندنا. هعمل ايه؟ هحط الفراخ، هحطها في البيض كرامبل وهقليها، حتى الزيت على النار عشان يسخن. يلا بينا نشوف هنعمل ايه.
دلوقتي انا حطيت حته الفرخه في البقسماط. نقفل بس الكيس عشان ما يقعش. اللي احنا ممكن نسيبه في الفريزر وما يحصلوش حاجه نخزنه الفراخ البانيه. انا عملت الكميه اللي هستخدمها النهارده والباقي هشيله في الفريزر عادي، هجمده لما احب اعمله، احطه في اطلعه واحطه في البقسماط واقليه. دلوقتي اخر مرحله القلي، يلا بينا نشوف. انا الزيت سخن عندي، هنزل عليه بحته الفراخ بالطريقه دي. انا نسيت اقول لكم كمان انا مستخدمه مع الفراخ دي وراك فراخ من الصدور بس، عشان اللي بيحب الوراك يقدر ياكل برضو وراك بانيه. تفرق في ايه يعني كلها. ادي فراخ البانيه بعد ما سويناها زي ما احنا شايفين اللون تحفه اصلا اهي، ومقرمشه لو سامعين الصوت. هرسم لكم الصوت اهي، مستويه من جوه زي ما انتم شايفين اهو. طبعا البقسماط ما تفكش منها عشان البهارات اللي فيها مسكت في البقسماط على طول. ادي حلقه النهارده، ممكن تقدميها مع جلاش، ممكن تقدميها مع شيبس، ممكن تقدميها مع سلطه بس. ادي حلقه النهارده الفراخ البانيه، يا رب تكون عجبتكم. هعمل معاكم بفتيك ان شاء الله في حلقه ثانيه. يا رب تعجبكم الحلقه النهارده وجربوا كل الطريقه تعملوها صح تطلع بالنتيجه اللي انتم شايفينها دي. اشوفكم في حلقه جديده من لولي's كيتشن. ما تنسوش لو اول مره تشوفوا معايا الفيديو تعملوا سبسكرايب، لايك وشير في فيسبوك. اشوفكم في حلقه جديده.